اوكي. اوكي. زي ما قلت النجاح يعتمد على ايش الرؤيه حقتك انت للنجاح. انا بالنسبه لي يعتمد النجاح على انه تحط هدف، رؤيه معينه بزمن معين، وتحقق الرؤيه هذه في الوقت اللي انت حددته ويكون في الوقت المناسب فعليا. هذا هو النجاح. Okay. What is the best way to achieve long-term success? Set your goal and keep going to them. Okay. Is your company profitable, and or what is your profit for last year? احنا الشركه اكيد اي بزنس تبدا وتجلس فيه سنه كامله اكيد انه يكون مربح. احنا حاليا شغالين على بزنس موديل معين اشتغلنا فيه لمده سنه اللي هو بي تو بي. واحده من الصعوبات اللي وجدناها في البي تو بي اللي شبكه العلاقات، لازم يكون عندك شبكه علاقات قويه. حاليا احنا في طور انه احنا ندمج شبكه العلاقات مع البي تو بي مع البي تو سي. حنطلق منصه خاصه بالقراء بحيث انه يكون في امكانيه للقراء انهم يستفيدوا من خدماتنا. راح نقدم لهم تقريبا ملخصات الكتب مش باشتراكات. طيب is your company how did you obtain investor for your venture? هنا في السعودية ما في إلا تقريبا 3 أشياء: أنجل انفستور، فينشر كابيتال، and incubator. Do you believe there is some sort of pattern or formula to becoming a successful entrepreneur? Yes. Idea, team, time, suitable time to start, Okay. then execute. How to execute this idea. What book has inspired you the most, or what is your favorite book? أنا تقريبا قبل 3 سنوات ممكن أكون كنت شخص آخر تماما. قرأت كتاب دليل العظمة لروبن شارما. هذا واحد من أكثر الكتب، هو تقريبا جزئين. هذا واحد من أكثر الكتب اللي أثر فيني صراحة. جميع الأفكار اللي كانت فيه مختلفة تماما عن الأفكار اللي بتنطرح في الكتب العادية. أثر فيني في 3 مسائل رئيسية. المسألة الأولى هي إنتاجية، كيف يمكن تكون شخص منتج بشكل مختلف تماما عن اللي موجود. الشيء الثاني إنه كيف يكون لك قيمة مضافة. أنت في النهاية لو تعامل نفسك اليوم كمنتج فعليا، أي منتج عشان تبيعه في السوق وتسوقه بشكل صحيح لازم يكون له قيمة. فالشيء الثاني يكون له قيمة. الشيء الثالث إنه كيف تحط أهداف بعيدة المدى. يعني أنت ممكن أنا ممكن أحط هدف أحققه بعد 6 أشهر. يعني أنا تفاجأت أول خطة وضعتها لنفسي لمدة 5 سنوات حققتها خلال 8 أشهر. لله الحمد. هذا كانت من نظرة إنه النظرة حقتي للحياة كانت شوية قصيرة أو ما كانت ذيك النظرة القوية. بعدها الكتاب هذا صحح عند المفاهيم ال3 هذه. Okay. And what is your favorite aspect of being an entrepreneur? Yes. I think the productivity. Number 2, how to take the right decide. Number 3, how to manage yourself and your team. Okay, nice. And what would you say are the 5 key elements for starting and running a successful business? I think team, and idea, and execute, and time. Same. Yes. And what do you feel is the major difference between entrepreneurs and those who work for someone else? What is the difference? لما تشتغل لنفسك فعليا انت تشتغل بشغف، بحماس، برؤية معينة، انه انت عندك الرغبة انه انت في مرونة برضو. لانه انت لما تشتغل لنفسك فعليا تشتغل لمدة 14 ساعة، 16 ساعة، 18 ساعة. لما تشتغل لغيرك انت فعليا عندك 8 ساعات، وال8 ساعات كلها فعليا ممكن يكون تنتظر وقت البريك
شغف انه بس تبغى تطلع من الدوام، انه فعليا كل الجهد اللي انت قاعد تبذله حيروح لشخص اخر. لكن لما تشتغل نفسك انت فعليا في عندك الهمه، بتشتغل وقت ويكند، ما عندك اي تقريبا فرصه انه انت تهمل الشيء هذا، انه في النهايه هذا هو مجالك، هذا هو الجزء اللي اخترته من حياتك. Okay. How do you go about marketing your business? أعتقد إنه الديجيتال ماركتينج هو أهم جزئية حاليا لازم نركز عليها. إحنا كشركة تسويق فعليا إحنا بنركز على الفجوات اللي موجودة في السوق. الفجوات اللي موجودة في السوق اليوم إنه المحتوى على الإنترنت حيكون 90% من المحتوى على الإنترنت حيكون فيديو. الجزئية الثانية الفيديو في 2016 حيكون خيار رقم 1 للمسوقين. الشيء الثالث إنه الفيديو فعليا يزيد من عمليات الشراء بنسبة 53% بعد مشاهدته لأي فيديو. فعشان كذا احنا مركزين على قطاع الفيديو كمحتوى تسويقي، لأنه هذا التوجه فعليا لين 2022 حيكون التوجه بالفيديو هو رقم 1 كخيار أول للمسوقين. هذه أرقام عالمية من شركة فولس تقريبا للأبحاث. And what kind of culture exists in your organization, and how did you establish this tool, and why did you institute this particular type of culture? واحدة من الأشياء الرئيسية من اليوم الأول تبدأ فيها إنه أنت كيف تبني ثقافة مخصصة للشركة حقتك. إحنا الثقافة اللي عندنا موجودة في الشركة ممكن ما في أحد يعرف عنها. يوم الأحد إجازة لفريق العمل، كل الناس في السعودية بتشتغل. إحنا يوم الأحد إجازة فعلية، بنراجع فيه حساباتنا حقت الأسبوع الماضي وبنخطط فيه الأسبوع القادم، لأنه فعليا يوم الأحد مركزين فيه على كيف ممكن نحضر للأسبوع القادم. برضو العملاء غالبا بنحاول ما نستقبل أشياء كثيرة يوم الأحد خصوصا. يوم الخميس ما حيكون شغلنا، ما نشتغل مع البي تو بي، خلاص نركز على الشغل الداخلي، نخلص المهام الداخلية. فإنك تبني ثقافة زي هذه من اليوم الأول، التيم نفسه لازم يتأقلم مع الثقافة اللي أنت حتبنيها. التيم نفسه يحس إنه الثقافة بتحركه فعليا إنه يشتغل. هذه هي الثقافة بشكل عام، إنه كيف تبني شيء معين من اليوم الأول خاص بالمنظمة تبعك. بيساعد التيم عندك إنه يفخر يوم من الأيام إنه هو اشتغل معك في المنظمة. تقريبا ولله الحمد الحين اللي شغالين معانا 8 أشخاص، اللي من الشرقية، اللي من الرياض، اللي من جدة، اللي من مكة، اللي من القصيم. فثقافات مختلفة، لكن اجتمعنا على رؤية معينة، فكرة معينة، وكونا الثقافة هذه والحمد لله ماشيين عليها تقريبا لمدة 6 شهور الحين شغالين على الجزئية هذه. Okay. And how can you prevent mistakes or do damage control? What are your responsibilities as a business owner? تتكلم أنت عن جزئية الأخطاء. الأخطاء الرئيسية كل يوم أنت بترتكب أخطاء. فعليا أنت لما يكون البزنس الأول لك في كثير من الأخطاء بترتكبها، أحيانا يا بجهل منك أو أحيانا قرار كنت تعتقد أنه هذا هو القرار الصحيح ويطلع العكس. أحيانا أنت متخذ القرار الصحيح لكن السوق نفسه مو متقبل الجزئية هذه، فبنتخذ قرارات أخطاء يومية بس. لكن الشركات الناشئة فيها شيء من المرونة. المرونة هذه بتعطيك فرصة إنه أنت تغير، إنه أنت تضيف أشياء، بتحذف أشياء يومي بشكل يومي. المرونة هي أهم عامل بيساعدنا إنه إحنا نتكيف مع الأخطاء هذه ونحاول نعالجها بشكل أسرع. Does your company help the community? Where is it located? أنا أزعم إنه إحنا بندعم المجتمع في أهم جزئية، إنه كيف نعطيهم فرصة إنه الشاب يرجع للقراءة، كيف إنه الشاب نرجع الجيل الواعي، الجيل المثقف. اليوم وجدنا إنه سوينا دراسة على جميع الشركات، وجدنا إنه المدراء التنفيذيين بيعتمدوا على الدورات التدريبية في عملية تطوير أنفسهم. ما بيقرأوا كتب، ما بيعرفوا المجالات الجديدة إيش صار فيها. عشان كذا إحنا ركزنا على واحد من الأشياء الرئيسية، إنه إحنا بنقدم ملخصات الكتب في 5 دقائق لأهم المفاهيم الرئيسية في أي قطاع. في الموارد البشرية في عدة كتب إحنا شغالين عليها مدة سنة كاملة. مجال ريادة الأعمال إحنا شغالين على جزئية معينة. مجال الإدارة، مجال العلاقات العامة، الماركتينج،
كل الجزئيات هذه احنا مركزين على كتب، 3 كتب بتنزل في كل مجال شهريا بمعدل تقريبا 33 مدة 36 كتاب من أحدث الكتب في كل مجال بنترجمها سنويا. هذا الخطة حتنطلق إن شاء الله في أغسطس 2016 بإذن الله القراء. فأنا أزعم إنه جزئية شيء زي هذا بيساعد المجتمع إنه يعرف الأشياء الجديدة اللي حصلت في المجتمع، الأشياء الجديدة اللي حصلت في الصناعة تبعه، الأشياء الجديدة اللي حصلت في العالم نفسه. Excluding youth, what companies or business do you admire the most? أوكي. Excluding company or business. أعتقد إنه أول شركة عجبت فيها أنا كانت حاضنة أعمال. كيف وانطلقت من الشركات اللي ستارت اب 500 حق ديف ماكلور. ديف ماكلور هو الشخص اللي أنا بشوفه بعتبره أنا مثلي الأعلى في مجال الأعمال، لأن ديف ماكلور له فلسفة خاصة في بناء أي شركة أو أي ستارت اب. بيبدأ هو بمرحلة الفكرة، بعدين مرحلة التحقق من الفكرة، بعدين مرحلة بناء الفريق العمل، بعدين الإطلاق. إحنا عندنا ممكن في إخلال في الجزئيات هذه. أنا تقريبا في كورس له في منصة يوديمي أنا استفدت منه كثير. برضو الشخص هذا ما بفوت له شيء معين، لأنه فعليا أنشأ فوق تقريبا 300